يا مساء العسل. غدانا النهاردة سمك مقلي، احلى سمك مقلي ممكن تاكليه. تحسيه كريسبي من بره ومن جوه اللحمه بتاعته دايبه والتتبيله في كل حته فيه. من ابسط وانجح الطرق اللي انت هتعملي بيها السمك المقلي بجد، وطبعا يتفوق عن بره بكتير، ضمن كل حاجه فيه. اللحمه دايبه زي ما انتوا شايفين، وهعمل جنب رز الصياديه برضو من احلى واطعم الرز اللي انت هتاكليه، من غير افتكاسات كتير ولا اي حاجة. زي ما انتوا شايفين كده. لو اول مرة تشوفوني، معاكم منار الكيال. اتمنى لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. اول حاجة معايا السمك بتاعي طبعا مغسول ومتنضف وزي الفل، ومعايا التوابل بتاعته هتبقى ملح وفلفل وكمون بس، وخل وتوم طبعا، وهيبقى معايا دقيق علشان احطه في الدقيق. زي ما انتوا شايفين كده السمك كله متنضف وزي الفل. هبتدي ان انا اعمل فيه فتحات علشان احط فيها التتبيلة وتسرع السوا بتاعه وانا بقلي. اهي الفتحات مش هتبقى غويطة قوي. طبعا اهم حاجة ان احنا لما نيجي ننقي السمك بتاعنا يبقى طازة. هبتدي ان انا اخلص كل الفتحات، اتأكد ان انا فتحت كله، وهسيبه على جنب دلوقتي علشان اعمل التتبيلة بتاعتي اللي هي عبارة عن توم. طبعا التوم على حسب كمية السمك اللي انت هتعمليه، وملح وفلفل وكمون بس، وخل. وهبتدي ان انا اقلب كل ده مع بعضه، وهجيب السمك بتاعي وهبتدي ان انا احط جواه التتبيله اللي احنا لسه عاملينها مع بعض دي، وفي الفتحات من بره. بس كده اتاكد ان الخلطه بتاعتي دي دخلت من جوه في اللحم كله وفي الفتحات اللي احنا عاملينها مع بعض. على قد ما التتبيله بسيطه، على قد ما هي بتديله طعم حلو قوي. مش لازم احط له توابل كتير وحاجات كتير تغير من طعمه، بالعكس كل ما بتقللي كل ما الطعم بيبان اكتر، حلاوته بتبان اكتر. خلصت كل التتبيله بتاعتي في السمك. بتأكد بس ان كله بقى عليه التتبيله من جوه ومن بره وفي الفتحات بتاعته. وهبتدي ان انا انضف الصينيه بتاعتي واقوم قافلاها وشايلاها تتبل. عايز تعمليها من قبلها بيوم، عايز تعمليها من الصبح مثلا، براحتك. نبتدي بقى نخش على الرز الصياديه. عندي هنا مثلا في حدود 4 معالق زيت نباتي عادي، وهنزل عليه بكمية بصل كويسة على حسب طبعا كمية الرز برضو اللي انت هتعمليها. البصل هنا انا مقطعاه بايديا، عايزة تفرميه براحتك، مقطعاه صغير. اول ما البصل بتاعي بيبتدي ان هو يدبل كده شوية زي ما انتوا شايفين، اللي يدوب بس لسه، هبتدي ان انا انزل عليه بالتوابل بتاعتي اللي هي ملح، فلفل اسود، ومعلقة قرفة ورشة سكر. بتديله تسكيرة حلوة قوي، والقرفة بتدي للرز طعم خطير. فعلا التتبيلة دي مميزة جدا في الرز ده. بعد شوية هقوم مقطعة طماطمايه صغيرة، مقطعة مكعبات واحطها مع البصل. يدوب بس اول ما البصل يبتدي لونه يبقى محمر كده، اللون الذهبي الحلو اللي انتوا شايفينه ده، بس هو كده بالنسبة لي جاهز ان انا انزل عليه بالمية. مش هيتحرق منك، اللون بيتغير. بعد ما نزلت بكمية المية، هبتدي بس ان انا اسيبها تغلي مع بعض شوية، بتاع مثلا 3-4 دقايق بكتير، علشان اللون بتاع البصل ينزل في المية. هقوم فتحاه وحط الرز بتاعتي. طبعا انا هنا زبطت الملح بتاعي، وبس كده بالنسبة لي ان انا هقلبه وانا معلية النار. اول ما المية تتشرب هقوم قافلة موطية النار وقافلة الغطا. بس كده الرز معايا كده بقى جاهز. السمك بتاعي بعد ما سبته يتبل شوية، هقوم جايبه حبة دقيق من غير اي حاجة، ولا ملح ولا فلفل ولا مية ولا اي حاجة خالص. وهبتدي ان انا انزل، لان كده كده السمك بتاعي اصلا فيه التتبيلة ومنزل ميته، مش محتاج.
هنزل عليه في الدقيق بتاعنا وهقوم منفضاه كويس جدا علشان ما يحرقش الزيت. هعمل مثلا 2 3 على حسب الطاسة بتاعتك بتاخد كام سمكية. بلاش تعمليه كله بالدقيق علشان الدقيق ما يشربش الدقيق يعني ويعجن منك. تمام، احطه في الدقيق زي ما انتم شايفين واقوم منفضاه كويس قوي واكون مسخنه الزيت بتاعي. هنزل عليه بالسمك. اول ما هبتدي ان انا اشيل السمكيه واقلبها الناحيه التانية بتبقى واخده لون من تحت كده، لونه ذهبي. يعني انا مش هحركها خالص غير لما تبتدي تاخد اللون الذهبي من تحت. متفقين؟ علشان ولا يتقطع ولا يتهري منك، يبقى ماسك نفسه. وهقوم مطلعاه على شبكه وابتدي انزل الجزء التاني. وزي ما انتوا شايفين السمك طالع معايا زي الفل، اللون تحفه، كريسبي من بره، اللحمه بتاعته دايبه بجد بجد من جوه، الرز مفلفل، لونه خطير، ده غير الطعم طبعا. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفه دي. اتمنى لايك وشير واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس، لان ده شيء بيسعدني جدا. تقدموهم بقى مع سلطه بلدي وطحينه وجرجير، والف هنا على قلبكم. مع السلامه.